اهلا، السلام عليكم البنات. دائما مع منتجات متوفرة في السوق الجزائرية وراي الصريح فيها. اليوم جبت لكم هذا ال gel nettoyant من ماركة نيتروجينا. هذا العبوه يا البنات فيها 200 مليلتر، دير 120 في السوق الجزائرية. هذا الجل حقيقة ينقي مليح مليح، يعطيك نقاوه البشرة تاعك، حاجة مليحة بالبزاف، ينقيك المكياج، زيوت، اي حاجة تحسي بالنقاء كي تغسلي به وتخلصي. لكنه اكثر شيء يلائم البشرة الدهنية لانه يخلي واحد الجفاف في البشرة حقيقة. ايضا هذه القرعة تطول لك، تحكم لك مده طويلة جدا لانه الرغوه تاعو ممتازة، يعني قطرة صغيرة منه فعاله حقيقة. يعني بالنسبة لي ننصحكم به ولا لا؟ لا ننصحكم به، حاجة مليحة. انا نعاود نشريه ولا لا؟ لا لا، انا ما نعاودش نشريه لانه البشرة تاعي جافة، زاد لي جفاف تاعها وما لقيتش تغير ملموس يعني في البشرة تاعي حقيقة. كان هذا فيديو اليوم، نتمنى تدعموني بالاشتراك والاعجاب. الى اللقاء.